Salut les amis، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم la vidéo ديالي في صحة جيدة يا ربي. اليوم فيديو جديد، نهار جديد. Désolée البارح ما كملتش معكم la vidéo، الصراحة خرجنا تعطلنا شوية برا ورجعت مسخسخه واصلا مشى علينا الحال. انا عطلتهم البارح بزاف، بابا ورانيا بقاو كيتسناوني تعطلت عليهم. فملي خرجنا باش نقضيو الاغراض ديالنا لقينا كلشي سد في Decathlon، في LC Waikiki، في DeFacto. المهم لقينا كلشي سد، يلا مشينا بالخف المرجان خدينا داكشي اللي خاص للدار صافي. ورانيا ما عجبها والو في Decathlon، بغات تاخد سبادريه ديال تلبسها هكا مع كسيوات، سبادريه في البيض، ف تلبسها مع كسيوات مع les robes، راكم عارفين البنيوتات الصغار. المهم عجباتها واحد السبادريه في السويقه، مشي قالت لي ما والو نهبطوا للسويقه نمشيو للسويقه. فملي مشينا للسويقه لقات واحد السبادريه عجبتها بزاف، فقالت لي ما بغيتش نزرب خليني حتى ندور شي شوية ونشوف. ديك الساعات عاد لما لقيت شي حاجة ما احسن نرجع ناخذها. فملي رجعنا باش تاخذها لقينا المحل سد. فدابا غادي كتسناني، راه تعطلت عليها بزاف، غادي ما نقول لكمش غدير ليا بالنكير. ف كتسناني باش نمشيو ناخذوها، نمشيو للمدينة ناخذوها. فهانتوما معنا ونهاركم مبروك، فما تمشيو فين وخليكم حتى الاخر ديال la vidéo. ف à tout à l'heure. عرفتو البنات غنقول لكم واحد الشميشه، واحد مولاتي الحرارة، واحد مولاتي الحرارة ما نقول لكمش. بغيت نسولكم شكون اللي تيطرى ليه بحالي ملي تيكون زربان باغي يخرج، تيكون معطل باغي يخرج، مشى عليه الحال ولا زربان ولا باغي يخرج déjà معطل ولا المهم زربان. فسبحان الله عاد كتسالي البوطه اولا كتسالي الحشرة ديال ال chauffe-eau، اولا ال chauffe-eau تيتعكس لك ما تيبغيش يخدم لك، اولا تيتوضروا لك السوارت ديال الدار ولا ديال الطوموبيل. شكون اللي تيطرالو بحال هكا بحالي زعما ملي تيكون زربان؟ فما نقول لكمش شدا ليا ال chauffe-eau حمقني حمقني حمقني. عاد لقيت المشكل في الحجرة، درت الحجرة الاولى والو ما بغاش يخدم، درت الثانية ما بغاش يخدم، درت الثالثة عاد خدم هو وقامتو. المهم اخيرا خدم، ولكن تعطلت على رنونه غتبقى تنقول انا البارح بقيت كنتسناك واليوم عاوتاني بقيت كنتسناك وتعطلتي عليا البارح سدو، غتبقى تنكنك. فما تمشيو فين، هانتوما معانا. كنجرب على قبلها كيف ما قلت لكم في الفيديو، خلتني شحال وانا كنتسنى. ها كضحكي قولي السلام. السلام. انا ديما نقول لك السلام، قولي السلام. ميلي واش كتعاودوا كلشي بخير مزيان امور هانيه صافي؟ النمسا رجعتي ليها. ها دوي قيستها البارح 37. ما جاتكش مزيره؟ لا. وقفي بها. كي جات؟ عجباتك؟ جاتك زوينة. دوري دوري جنبك. جاتك زوينة في رجلك. تلقي عليها السروال؟ لا لا تلقي عليها السروال ووقفي نشوفها كي غتجيك مع السروال. جات زوينة مع السروال. عجباتك؟ زوينة. حنا في السويقه، في سوق الجلد ديالك. يا سلام. شكون بحالي البنات كتحمق على النقره. صراحة النقره زوينة حتى هي كاينه في السويقه، فهادشي ديالنا صراحة. هذا عجبني، هاد البوفه هادي حمقاتني، فنه حمق على هادشي. انا هادشي ديال الجلد ديالنا كنموت عليه. هادو les portefeuilles. سوق الصباط، سوق الصباط فيه كلشي. لا ماشي، لا كنت خدام، فيه الجلد، فيه النقره، فيه les sacs، فيه كلشي، فيه الصبابات، فيه كاع داكشي ديال داكشي التراث المغربي. فهنايا في السويقه هذا احسن واحد عنده الصبابط صراحة ديال الجلد ديال الرجال وديال العيالات. فهذه همزه لقيتها صراحة وبغيت نشاركها معكم بالنسبة للرجال اللي بغاو يتكساو يشريو صبيبطات ديال الصيف، ديال المناسبات، les mocassins هكا. الناس اللي كيعجبهم les mocassins، الناس اللي كيعجبهم الصبيبطات بحال هكا، هادو دايرين ليهم ال solde، دايرين ليهم 200 درهم. شوفوا شحال فنين كيحمقوا ب 200 درهم. صراحة ثمن جد مناسب، والصراحة سارعوا باش تاخذوهم، حيت دايرين لهم promotion. يعني شحال ما زربتو باش تمشيو تشريو شحال ما مزيان ليكم. انا صراحة لقيت هاد الهمزة فبغيت نتقاسمها معكم، فما نكذبش عليكم اول واحد قلتها له هو بابا. حتى هو الا بغى يشري شي حاجة. فهادو كيف ما كتشوفوا الصبيطات ديال الجلد كيحمقوا. بان ليا هذا المحل وقال لي عندنا محل juste en face، فهنايا دايرين promotion la collection هكا القديمة و la nouvelle collection اللي عندهم في المحل الاخر. الصراحة ما شفتهاش، انا شفت غير هادشي اللي soldé. هاد les mocassins هادو كيديروا 200 درهم حتى هما كيف ما كتشوفوا ديال دابا ديال هاد الوقيته ديال الصيف. ها هما كاينين السنيدات ديال الجلد، كاينين les sabots، الناس اللي عزيزين عليهم les sandales ديال الجلد، سوا بالسميطات سوا هكذا بلا سميطات. هادو ديال هادو 250 250 زوينين حتى هما صراحة. عندهم داكشي غزال. انا ما صورتش داكشي تاع العيالات حيت عجبني الصراحة. عندهم الصباطه ديال الرجال حسن ديال العيالات، هذاك الشيء علاش صورت غير ديال الرجال. شوفوا les sandales ديال الجلد مريحين وزوينين واثمنه الصراحة مناسبة و soldé. يعني الناس انا ما مستافده والو، ما دايرة لهم لا اشهار لا حتى شي حاجة، بالعكس انا غير بانت لي هاد الهمزة بغيت نتقاسمها مع الناس اللي باغيين هكا يشريو صبيبيط، ولا هذا بغاو يكسبوا راسهم في هذا الصيف، اولا يشريو صبيبيط يخبيوه مثلا لشي مناسبة، اولا بغاو يخبيوه للشتوى، حيت كاينين دايرين ال solde حتى الصبيبطات ديال الشتا. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كاينين ديال les jeunes، ديال الصبيبطات زعما ديال les jeunes، ديال الناس اللي بعقلهم متوسطين في l'âge، الناس زعما الصراحة اي collection اولا مثلا جميع الاذواق عندهم الصراحة. هادو ديال الشتوى دايرين ليهم 350 درهم، 350 400 400 pardon 400 400 درهم. كيف ما كتشوفوا حتى هما كيحمقوا زوينين، les bottes، الصبابط هاد الطالعين، داكشي ديال الجلد صراحة زعما صبابط ديال في المستوى الصراحة، ماشي هذاك الشيء ديال الشينوا ولا داكشي اللي كيدير الريحة في الرجلين ولا كما عارفين. الجلد يعني تتكون يعني qualité مزيانه صراحة. انا déjà كناخذ من عندهم دائما les sabots ديال العيالات هكا، ديال sabot médical ولا mocassin، دائما كناخذهم من عندهم صراحة. و اش غنقول لكم، هادو حتى هما فنين حمقوني. هاد les mocassins هاد les mocassins كيديروا 350 وقيله 350 درهم. Oui 350 درهم. كما كتشوفوا حتى هما كيحمقوا زوينين غزالين فنين. كاينين ديال الدان، كاينين ديال هادو اللي كتشوفوا ديال الجلد، اللي بغيتو. ف الصراحة نسرعوا قبل ما يساليو حيت كاينين deux paires. هادشي اللي قال لي ما كاينش عندهم في ال stock، ما بقاش عندهم. انا على الحطه عاوتاني لبسي وتعاودي. نعم لاله شكرا. صحتك. الله يعطيك الصحة. واخي المهم جاتك زوينة فرجيتك. شكرا حبيبتي. الصحة. انا غير عزلت معاها بابا اللي خلص. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well...